الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قراءة في كتاب الزهد للإمام أحمد بن حنبل الشيباني رواية ابنه عبد الله غفر الله لهما ولشيخنا ولوالدي شيخنا وللسامعين ووالديهم ولوالدينا ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: أخبار مطرف بن الشخير رحمه الله تعالى. قال: حدثنا عبد الله قال حدثني أحمد بن إبراهيم قال حدثنا بهز قال حدثنا مهدي قال حدثنا غيلان عن مطرف قال: سمعته يقول: لو أتاني آت من ربي عز وجل فخيرني بين أن يخبرني أني من أهل الجنة أنا أو من أهل النار، وبين أن أصير ترابا لاخترت أن أصير ترابا. سبحان الله. أرأيتم؟ لأنهم ما في حساب، يا ليت يعني. ولذلك يعني كان السلف دائما يعني عائشة، الصديق، الفاروق رضي الله عنه أجمعين يقول: يا ليتني كنت طائرا، يا ليتني كنت شجرة تعضد. مطرف بن عبد الله بن الشخير توفي سنة 95 من هجرة النبي عليه الصلاة والسلام، هو تابعي وهو بصري، وهو تابعي بصري، وهو يرجع عامريا، وهو ينتمي إلى ربيعة ابن عامر بن صعصع، كما ذكر ذلك ابن سعد في الطبقات، كما ذكر ذلك ابن سعد في الطبقات. والده عابد الله ابن الشخير له صحبة، وله أيضا أخوان يزيد وهانئ، وهما في عداد التابعين، كما ذكر ذلك الذهبي في سير أعلام النبلاء في بقية الطبقة الأولى من كبراء التابعين. وذكر أيضا الحافظ المزي في تهذيب الكمال في أسماء الرجال، وهو أسن من أخيه يزيد ب10 سنين، كما ذكر ذلك الذهبي في سير أعلام النبلاء. وطبعا كان مطرف من صفاته الجميلة، وكله جميل، كان يجانب الفتن وينهى الناس عن المشاركة فيها، ذكر ذلك ابن سعد في الطبقات. والفتن لا خير فيها، الله يعافينا وإياكم. لسعيد من جنب الفتن، اي والله. وعرف عنه أنه كان مجاب الدعوة. وروى غيلان ابن جرير، طبعا غيلان ابن جرير هذا طبعا مات سنة 29 و100، هذا 95 29 و100، وهو أيضا تابعي بصري، كما ذكر ذلك العيني في عمدة القاري بشرح صحيح الإمام البخاري. وهو أيضا بصري، وعده يحيى بن معين والرازي أبو حاتم والنسائي من الثقات، وروى له الجماعة أصحاب الكتب الستة. يقول غيلان يقول طبعا مات بعد 29 و195، يعني مات بعده بكم؟ يكون مات بعده بكم؟ 29 أضيفوها إلى 5، يكون مات بعده ب34 سنة. يقول: كان بين مطرف وبين رجل كلام فكاذب عليه، يعني الرجل ادعى شيئا على مطرف كذبا، فماذا قال مطرف؟ اللهم إن كان كاذبا فأمته. قال: فخر مكانه. ذكره الذهبي في سير أعلام النبلاء، وذكره أيضا حافظ المزي في تهذيب الكمال. الله المستعان، الله يعافينا، اللهم عافنا. وكما قلت لكم اختلف في وفاته، يعني منهم من قال سنة 95 كما قال ذلك المزي، ومن من قال كان في 86، وذكر ذلك الإمام الذهبي. ومنهم من قال كانت سنة 87، وكان فيها طاعون سنة 87 زي طاعون عمواس، كان في طاعون في 87. وعلى كل حال الطاعون هذا كان في ولاية الحجاج على العراق، كما نقل ابن سعد في الطبقات. وطبعا هو روى عن أبي بن كعب بن تابع، وعن عثمان، وعن علي رضي الله عنه، وعن عمار بن ياسر، وعن عائشة، وعن معاوية، وعن عمران بن حسين. وروى عنه الحسن البصري لأنه من سادة البصرة، وروى عنه أيضا أخوه يزيد وهو كان أسن منه، وروى عنه أبو التياح، وروى عنه خلق كثيرون، وروى عنه غيلان بن جرير الذي ذكرنا آنفا أثر هذا في إجابة
الدعوة. ويقول ابن سعد في الطبقة الثانية، هو يقول ابن سعد ذكر في الطبقة الثانية من أهل البصرة، كان في الطبقات، وقال ثقة له فضل ورع وعقل وأدب. الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وروى له طبعا أصحاب الكتب الستة، هذا مطرف بن عبد الله الشخيري. يعني انظروا مع هذا شدة العلم والعمل. يقول لو قالوا له إيش رأيك تدخل الجنة، ولا يقول لا أنا أبغى أكون تراب، أريد أن أكون ترابا، أريد أن أكون ترابا. ولذلك يقول كما نقل ابن كثير في بداية والنهاية عن مطرف بن عبد الله الشخير، يقول ما أوتي أحد أفضل من العقل. لا إله إلا الله. أي والله. وعقول الناس على قدر زمانهم، وهذا مشاهد فعلا. في زمان الفتن عقولهم عقول العصافير وعقول الفتن، وفي زمان الخير والبر والبركة تجد العقول ناضجة وعقول العبادة والطاعة. قال وعقول الناس على قدر زمانهم. قال إذا استوت سريرة العبد وعلانيته قال الله هذا عبدي حقا. الله أكبر. أن يستوي السر والعلن، الظاهر والباطن، لا يكون باطنك والعياذ بالله فسقا وفجورا وتتظاهر أمام الناس بالورع والتقوى، نسأل الله السلامة والعافية. قال إن أقبح ما طلبت به الدنيا عام الآخرة. والله كلام عجيب، كلام يكتب بماء القلب، وهذا موجود وللأسف من هذا هم الأئمة المضلون. إن أقبح ما طلبت به الآخرة، ما طلب به الدنيا عمل الآخرة. الله يعافينا وإياكم. فيتاجر بالقرآن ويتاجر بالسنة ويتاجر بأنه شيخ وأنه طالب علم إلى غير ذلك. وتجده سبحان الله يؤلف كتابا في زمن من الأزمنة ويقول فيه كلاما، ثم بعد ذلك في أوقات الفتن يغير كلامه. لكن أين تذهب؟ أين تذهب؟ كتابك موجود وما ذكرت أنه موجود، مهما أنك هملت بك البراذين وأنك فعلت وفعلت، فإن الكتاب موجود، وإن الصوت موجود، وإن القرطاس موجود، وكل شيء قد دون عليك. ولذلك النبي يعني إن أخواف ما أخاف عليكم الأئمة المضلون. هذا هو شدة الخوف الذي يخاف به على أهل الإسلام. لماذا؟ لأنه يلبس على الناس ويدلس عليهم ويفسد عليهم أمورهم ويفسد عليهم دينهم. ولذلك الإنسان علينا بالعتيق، علينا بالعتيق. نعم. نعم، أحسن الله إليكم شيخنا. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبي قال حدثنا سيار قال حدثنا جعفر قال حدثنا المعلى بن زياد القردوسي قال كان أخو مطرف بن عبد الله عنده فأفاضوا في ذكر الجنة، فقال مطرف لا أدري ما تقولون، حال ذكر النار بيني وبين الجنة. الله أكبر. ولا يأتي إنسان في هذا الزمان قليل أدب حاشاكم يقول لك يا أخي شوف القنوط. أي قنوط يا أيها الدجال؟ هؤلاء ناس من شدة العمل والاجتهاد لا يرون عملهم شيئا في جنب نعمة واحدة أنعم الله بها عليهم. أبدا ما في قنوط، رواة حديث ومعلم الناس الخير وحفظ سنة النبي عليه الصلاة والسلام. لكن هذا من شدة ما أنه لا يرى نفسه شيئا في أثر نعمة أنعم الله بها عليه. سبحان الله. والله لو نظرنا إلى نعمة الكلام فقط، يعرف أحد الناس سبحان الله أصابه السرطان من شدة التدخين. نحذر هنا من التدخين يا حبيب الكرام، الله يرضى عليكم. يعني كلموا أولادكم وأحبابكم وأصحابكم ومن يعز عليكم. التدخين ده بلوى عظيمة، كارثة من كوارث الكفار التي نشروها في بلاد الإسلام، وكان شارعا في التدخين. فاضطر به الأمر بعد ذلك إلى ماذا؟ إلى أنه ذهب وجلس في العلاج إلى غير ذلك من مثل هذه الأمور، وغير له القلب، زرع له قلب جديد. ثم بعد ذلك أيها الكرام الفضلاء، ما الذي حدث؟ استؤصل الحنجرة وفقد الكلام، ثم نزل به شيء من الاكتئاب من أجل هذا. فنسأل الله أن يمن عليه شفاء وصلاحا وعافية ويجعل ما أصابه كفارة له. لكن الذي نقول أيها الكرام الفضلاء، الإنسان لما يرى نعمة واحدة أنعم الله به عليه، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
نعمة واحدة من السمع فقط، انك انت يكفي ان الله عز وجل جعل لك قدمين تمضي بهما الى بيت الله، الى مسجد من مساجد الله، جعل لك اذنين تستمع الذكر بهم والقرآن، وجعلك لسانا تسبح به تبارك وتعالى. وذكرنا قصة عبد الله بن زيد الجرمي القضاعي رحمه الله، انه لما كان بعريش مصر هارئا من القضاء والآكلة حتى أصيب بالشلل الرباعي ولم يبق منه إلا لسان ذاكر لله، مرت به ومر به ما مر به من الحجاج، فسمعوا من داخل الخباء صوتا يذكر الله، فدخلوا يجدوا يحمد الله. قال على ماذا؟ لما رأوا حاله قال أن جعل لسانا أذكره به. الله أكبر. ولذلك انكب الناس على هذه الجوالات ورأوا فيها الحرام والمنكرات، ومن يستطيع أن يقرأ جزءا في كتاب الله في 1440 دقيقة، مثلا يجد له 20 دقيقة أو أقل يقرأ جزءا من كتاب الله فيختم في كل شهر على الأقل. والمحروم من حرم، المحروم من حرم تجده حتى في عمله هو حاطط السماعات وجالس مستمع. استمع إلى ماذا؟ إلى كذب وإلى هراء وإلى غناء. بل تجد أنه يعني يصعد له قرنان إذا فاز فريقه أو هزم، انحبط وأصابه الاكتئاب والمرض إلى غير ذلك. ما هذه التفاهة؟ هيئوك لأمر لو فطنت له فاربأ بنفسك أن ترعى مع الهمل. فلذلك هؤلاء الناس خلقوا لشأن عظيم، يتكلمون في الجنة والنار، هو في الجنة وقال له خلاص ترى ذكر النار ضيع علي كل شيء. بل إن الرجل منهم ليكون في لذة ويكون في حال مع أهله، فلما يذكر النار يغشى عليه، يغشى عليه غشيانا. أيها الكرام الفضلاء، معلى ابن زياد هو أبو الحسن القردوسي البصري، قيل في تاريخ الوفاة إما 41 و100 أو 50 و100. هو من الطبقة السابعة، صدوق قليل الحديث زاهد، سبحان الله. وهم كانوا قليل الحديث بعض منهم خوفا من الخطأ. مع ماذا؟ مع شدة الصدق. يقول للذهبي صدوق، وقال آسف ابن حجر يقول صدوق، والذهبي يقول وثقوه، يعني أهل العلم قالوا أنه إيش؟ أنه ثقة، كما ذكر ابن حبان في الثقات، و ابن حجر في تقريب التهذيب قال صدوق قليل الحديث. يقول ابن عدي في الكامل، وعنه في تهذيب التهذيب الحافظ قال معدود من زهاد أهل البصرة، ولا أرى برواياته بأسا، ولا أدري من أين قال ابن معين لا يكتب حديثه. سبحان الله، شوف يعني قال ما هي صح الكلام لا يكتب حديثه. ولذلك أيها الكرام الفضلاء، الإنسان في هذه الدنيا عليه أن يجتهد في شكر نعم الله عز وجل عليه، وما أكثرها، فنعم الله تعد ولا تحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. طبعا معلى ابن زياد رحمه الله روى له الستة إلا البخاري، لكن البخاري روى له في التاريخ، روى له فين؟ في التاريخ، ولم يروي له في الصحيح، إنما روى له مسلم وأهل السنن، مسلم وأهل السنن رحمة الله على على الجميع. ومع ذلك البخاري يعني استشهد به سبحان الله في كتابه التاريخ، في كتابه التاريخ. طيب معلى هذا سبحان الله، سبحان الله، يعني معلى رحمه الله رحمة واسعة، هو من الذين كما يروي حديث معاذ بن قرة عن معقل بن يسار: العبادة في الهرج كهجرة إلي. إنه ما كان يرى أبدا بتتبع الفتن إلى غير ذلك، ما يرى أيضا بتتبع إيش؟ بتتبع الفتن، نسأل الله السلامة والعافية. ولذلك الإنسان ينبغي هذه الفتن أن يبتعد عنها، وأن يسأل الله عز وجل أن ينجيه منها، يسأل الله عز وجل أن ينجيه منها. فهذه الفتن في تتبعها لا خير فيها، لا خير فيها. نعم.
أحسن الله إليكم شيخنا. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبي قال حدثنا سيار قال حدثنا جعفر قال حدثنا ثابت عن مطرف بن عبد الله كان يقول: أفسد الموت على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. قال الله. والله لئن كان قال والله لئن كان مجلسنا هذا فيما سبق لنا من الله في الكتاب السابق لنعم ما سبق لنا، ولئن كان الله أعطاناه فيما قسم لنا لنعم ما قسم لنا. أرأيتم أيها الكرام الفضلاء هذا الذي ذكرت لكم آنفا، إنهم يذكرون الموت فينغص عليهم ما يكون من اللذة. لماذا؟ لأنهم كانوا إيجابيين، يرون أن الموت يقطع عليهم عباداتهم ويقطع عليهم اجتهادهم، فيخشون على أنفسهم أن يكونوا ما أدوا نعمة الله تبارك وتعالى عليهم. يتأولون في قول ربنا عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ولذلك هو كان حتى في المجلس يحتسب أن هذا المجلس أنه لله عز وجل وأنه ليس لمعصية الله. فيتعجب الإنسان من أناس يجلسون مجالس من أولها إلى منتهاها معصية بالإجماع، وهذا المجلس مجلس خير ومجلس بر ومجلس طاعة، ومع ذلك أنه يخشى عليه أن يكون فيه ما فيه فيفسده، فيدعو الله أن يكون هذا المجلس مما رضي الله ومما قسم الله عز وجل. رأيتم الإيجابية وصلت إلى أي مكان؟ ومن هنا هذا مات سنة 95 ونحن في 1447 نذكره نترحم عليه نحبه ولم نره. فما ظنكم بالصحابة الكرام برسول الله العظيم عليه الصلاة والسلام إلى غير ذلك؟ تشبهوا بالصالحين إن لم تكونوا مثلين تشبهوا بالصالحين فلاحوا. فكما أن أهل الفجور والفسق يتشبهون بالطالحين والفاسدين، فينبغي للمسلم أن يتشبه بالصالحين وأن يكثر من مثل هذه الكتب: صفة الصفوة لأبي الفرج بن الجوزي، حلية الأولياء لأبي نعيم، كتاب الزهد لإمام أحمد، لهناد بن السري، لوكيع بن عامر بن الجراح الرؤاسي، لعبد الله بن المبارك، سير أعلام النبلاء، الاستيعاب في أخبار الأصحاب، سيرة النبي عليه هذه الكتب تعقد فيها المجالس في البيوت. إن أبناءنا عرفوا كل شيء عن رونالدو ميسي وبيسي والأسماء تنقض الوضوء والإيمان هذه، والواحد لا يعرف شيئا عن رسول الله عليه الصلاة والسلام، فضلا عن الصحابة وعن التابعين وعن أمهات المؤمنين العظام إلى غير ذلك. ولذا نحن مقصرين في مثل هذا، ينبغي أن نصبر ونصابر ونجعل مثل هذا في داخل بيوتنا ونعمر به مجالسنا حتى نمضي ويبقى الأثر كما مضى هؤلاء قبل مئات السنين وبقي أثرهم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. نعم. نعم أحسن الله إليكم شيخنا. وقال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبي قال حدثنا عبد الرحمن عن مهدي يعني ابن ميمون عن غيلان يعني ابن جرير عن مطرف قال: صلاح قلب بصلاح عمل، وصلاح عمل بصلاح نية. الله أكبر. أرأيتم هذا التتابع الجميل؟ أرأيتم هذه المنطقية في القول؟ انظر، صلاح القلب يكون بصلاح العمل، وصلاح العمل يكون بصلاح النية، وهذا هما شرط قبول الأعمال: الإخلاص والمتابعة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. ومن هنا لما نأتي لهذا الكلام الجزل المعتصر المختصر الجميل يبين لنا أن القلب هو المحرك، وإن صلاحه يظهر في أعمال الجوارح، وصلاح أعمال الجوارح إنما مرهون بإخلاص النية. الله أكبر. لا عمل من غير نية،
لا عمل من غير نية. إذن صلاح القلب بصلاح العمل، إلا من أتى الله بقلب سليم. الإيمان هذا قول وعمل، يزيد وينقص، قول وعمل يزيد وينقص. فالقلب الصالح الذي عمر توحيدا وتقوى يدفع الجوارح للعمل، وإذا ما خالطت الهداية قلبا نشطت للعبادة الأعضاء. فالذين على المعاصي وعلى الكسل ما المشكلة فيهم؟ ليست في أبدانهم، ليست في جوارحهم. تجد أنه يحمل الأثقال ويذهب إلى الجيم ويشارك في المسابقات العالمية في رفع الأثقال، لكنه لا يستطيع أن يرفع شرشفا وملاءة لا تزن بضع جرامات لكي يذهب إلى الصلوات. الحمد لله عفنا به كثير من خلقه. فالقضية أيها الكرام الفضلاء إنما نسير الله عز وجل بقلوبنا وليس بأقدامنا. فصلاح القلب هنا رعاكم الله لا علاقة له بقوة الأبدان، إنما علاقته بقوة الإيمان. والناس يتفاوتون بالقلوب، إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. ولذلك تصلح الأعمال بصلاح النيات. إن الرجل يحارب يقاتل يجاهد وهو من أهل النار، والآخر نام على فراشه من أهل الجنة، ورب قائم معذب مردود ورب نائم منعم مقبول. لأن هذا الذي قام أخذه الرياء نيته فاسدة، وهذا الذي نام أدى الواجبات التي عليه، وهذا الذي نام أدى الواجبات التي إيش؟ التي عليه أيها الفضلاء الكرام، ونام على صلاح قلب وعلى صلاح نية. ولذلك يقول ابن المبارك رحمه الله: رب عمل صغير تعظمه النية، ورب عمل كبير تصغره النية. هذا مثال من حديث النبي عليه الصلاة والسلام في الصحيح: إن رجلا أزح غصن شوك من الطريق قال لا يؤذي المسلمين فغفر الله له فأدخله الجنة. والآخر قتل 11 من الكفار وهو من أهل النار، كان في الصحيح. ما الذي فرق بين هذا وهذا؟ النيات أيها الكرام الفضلاء، وليس النوايا. النوايا جمع ناوية، والناوية هي البقرة العظيمة السنام. يقول لك سفير النوايا الحسنة. يا أخي النيات، النبي قال إنما الأعمال بالنيات ولم يقل بالنوايا. صح هذا الخطأ اللغوي الذي ينتشر على ست الناس. ثم هذا خلاصته كل الإخلاص والمتابعة، كما قال الفضيل بن عياض في قول ربنا تبارك وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال ما حسن؟ قال أخلصه وأصوبه. ولذلك يقولون: اطلب النية للعمل قبل العمل، وما دمت تنوي الخير فأنت بخير. والعلم بذر والعمل زرع وماؤه الإخلاص. ومن صحح باطنه بالمراقبة والإخلاص زين الله ظاهره باتباع السنة. ودرة القلوب الإخلاص. أيوة، درة القلوب الإخلاص، درة القلوب الإخلاص. ويقول سفيان الثوري: إن العبد لا يعمل العمل في السر فلا يزال به الشيطان حتى يتحدث به فينتقل من ديوان السر إلى ديوان العلانية. الله أكبر، الله أكبر. ويقول يحيى بن أبي كثير: تعلموا النية فإنها أبلغ من العمل. وانظروا ماذا قال هنا مطرف: صلاح القلب بصلاح العمل، وصلاح العمل بصلاح النية. وهذه اختصرت أيها الكرام الفضلاء شرط قبول العمل. ولذلك يقول بعض السلف: من سره أن يكمل له عمله فليحسن نيته، فإن الله عز وجل يأجر العبد إذا حسنت نيته حتى في اللقمة. الله أكبر. وهذا الذي قاله النبي عليه الصلاة والسلام: حتى ما تضع في امرأتك. فلذلك الإنسان لا يحقر من شيئا، لا تحقرن من معروف شيء وإن تلقى أخاك بوجه طلق. ولذلك يقول يوسف بن الحسين الرازي: أعز شيء في الدنيا الإخلاص، وكم أجتهد في إسقاط الرياء عن قلبي وكأنه ينبت فيه على لون آخر. الله أكبر. وأنا بجتهد إن أنا كل عمل أسقط الإخلاص من قلبي، قال يرجع ثاني ينبت في طريق أخرى. يقول لك يا أخي الناس يقتدون بك، فتجد سبحان الله أطعم قطا فصور ونزل. هذا الرياء الإلكتروني الذي ابتلينا فيه، كما قال الشيخ عبد الرزاق بن حسين عباد، إلى غير كل شيء صور.
كل ما فعل شيئا صوره، صلى بالناس صور الصلاة، ذهب إلى نسك صور الصلاة. يا أخي إن لم يكن فيه فائدة واقتداء لا داعي منه. ولذلك يقول يوسف بن أسباط: تعلموا صحة العمل من سقمه. الله أكبر. يقول: فإني تعلمته في 22 سنة، يعني جلس يجاهد نيته عقدين من الزمان. وقيل لسهل بن عبد الله: أي شيء أشد على النفس؟ قال: الإخلاص، لأنه ليس له نهاية وليس لها فيه نصيب. الله أكبر. لذلك لابد أيها الكرام الله أن نحافظ على درة قلوبنا، وهي الإخلاص. وهي الإخلاص لأن المرائي إنما يعمل لغيره، كمن يزرع في أرض غيره، كمن يزرع في أرض غيره فلن يحصد شيئا إلا القتاد. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. يا ستير، لا ألفين أناسا لهم من الحسنات كجبال تهامة بيضاء يجعلها الله هباء منثورا. سبحان الله. قالوا: يا رسول الله علمنا من هم، جلهم لنا. قال: ألا إنهم منكم ومن جلدتكم يأخذون بإليه كما تأخذون، وإذا خلوا محارم الله انتهكوها. هذا هو الذي ينبغي للإنسان أيها الكرام الفضلاء أن يحذر منه، وأن يحذر منه، وأن يعظم دوما جانب الإخلاص. دائما الله يرضى عليكم، دائما نعظم جانب الإخلاص في كل ما نقول وفي كل ما نذر، في كل ما نقول وفي كل ما نذر، لأن هذا هو ترياق القلوب، وهذا هو درة تاجها. نكتفي بهذا القدر في يومنا هذا وفي مجلسنا هذا، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المخلصين المخلصين. وصلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وخير دعوانا الحمد لله رب العالمين.